واحنا عقدنا اجتماع برئاسة السيد معاون الادارة فريق ركن سعد العلاق، كنا حاضرين به اني واخواني الموجودين باللجنه، واكملنا كل الامور وعرضت على السيد رئيس اركان الجيش، وهو كان المقرر ان نفتحها يوم 5، لكن بما انه كانت زيارة وتعرف العالم ملتهي اجلناها اليوم 15 ايلول لغاية 21. لغاية 21. ايش قد العدد المطلوب سيادة؟ 10,000 درجه فقط وظيفية. نعم، 10,000 درجة وظيفية بصفة جندي في الجيش العراقي. الشروط والمواصفات؟ الشروط هي تقريبا نفس الشروط، تقريبا ستة حكيت نفس الشروط. أقل شهادة يعني يجب أن يكون عنده هي شهادة الدراسة الابتدائية، وأن يجيد القراءة والكتابة، وأن يكون ناجح بالفحص الطبي والمقابلة واللياقة البدنية. ونبدأ بعدها يعني بعملية اختيار، لأن هاي شوف هو بعد ما تنتهي يعني راح يقدمون، راح اللي الاستمارة مالته اللي مضبوطة يقبل، اللي ما مضبوط خارج الضوابط ما تقبل. بعدها راح يتم استدعائهم الى مراكز الفحص لفحصهم ومقابلتهم واكمال كل امورهم، والناجحين منهم راح يدخلون ايضا. الان بمر موضوع مهم جدا عندنا هو النسب السكانية للمحافظات، ايضا التوازن الوطني هذا مهم جدا. ويبدا الاختيار ومن خلال قرعه الكترونية، يعني هي اللي تنظم عملية الاختيار.